Hello kids، وشكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم راح تكون الحلقة الاولى من سلسلة عسل والعائلة تاعها في السكن الجامعي. وقبل ما نبداو ما تنساوش تحطوا j'aime و abonner و commentaire شباب كيما نتوما، راه هادو كامل بلاش، وخليكم مع الفيديو الكارثي. اوف يا ربي، مصباح وانا نستنى والبريد مازال ما وصلش. يا ربي برك يكونوا قبلوني في هذه الجامعة، خلينا نتهنى. اكيد البريد وصل، يا ربي معايا. خليني نشوف، بسم الله. مانيش مأمنة، وأخيرا قبلوني في الجامعة. يا أخي حلمي تحقق. لازم نروح ليلي نخبر ماما، أكيد راح تفرح. ماما مش حتأمني، قبلوني في الجامعة وزيد قالوا لي غدوة روحي للسكن الجامعي، حنموت بالفرحة. مبروك يا بنتي، فرحت لك كيما دخلتي الجامعة اللي تحلمي بها وزيد هنيتي. وش رايك بالمناسبة هذه تروحي تجيبي لي الخبز والزيت والجازوز وما تطوليش، فهمتي؟ هيا هيا ما تبقيش واقفة وتشوفي فيا، روحي باه نطيب الغدا قبل ما يجي باباك ويولي عارك. اوف ماما هاني رايحة، اعطيني الصوارد. بصح وش راح ديري لنا الغدا؟ وش راح ندير يعني؟ حندير بطاطا مقلية مع شوية دجاج. وشنو ماما كل يوم نفس الحاجة، بطاطا مقلية ودجاج؟ انا مستحيل ناكلهم اليوم، راح نشري اندومي. واش تشوفي فيها ال restaurant هنا حتى تتشرطي؟ كلي وسكتي وزيد روحي وشري القضية، ويا ويلك وسواد ليلك كان تنسي حاجة. لازم لي نعاود القضية باه ما ننساهاش. خبز وزيت وجازوز، خبز وزيت وجازوز، خبز وزيت وجازوز. ايه هكا ماني حننسى والو. يا ربي وش هاد سخانة بالسيف وصلت. يا ربي خليني نشوف من هنا، دوك ندي الزيت وزوز اندومي خير. خليني نشوف من الجهة الاخرى، من هنا ندي الجازوز وصاي. يا ربي تكون هذه القضية اللي قالت لي عليها ماما، sinon تخلع عليا اليوم. اوف واخيرا حنروح. ماما اني جيت وجبت كامل القضية معايا، هاكي وشوفي. ايه باينة حنشوف. المهم انا جعت وحناكل اندومي. ايه روحي تاكلي. بسم الله، زيت وجازوز. شنو هذا؟ جابت اندومي وحدة خلاف. وين راه الخبز؟ يا البصلة تاعي وين ديتي الخبز؟ خبيتيه في جيبك يعني؟ هضري معايا وش بيك طرشتي؟ ماما الخبز، والله ما على بالي، بالك نسيت. بالك قولي نسيتي ملي رحتي وانتي تخمي غير في كرشك والاندومية واحد المشرارة. هذا هو فالحة غير في الماكلة تاع برا الخامجة، وتزيدي تاكلي الرهجة ان شاء الله. ودرك هاد kids راح نوجد معاكم الفاليزة اللي حنديها معايا غدوة للسكن الجامعي. ما تتصوروش قد ما فرحانة، اخيرا راح نتهنى من المشاكل تاع ليان الطليان ورايان. اوهو اخيرا. بس فلا كملت حنطيح من ساسر راسي. خليني نروح نسهر مع العائلة الكريمة. عسل بنتي والله خايفة عليك تروحي تسكني وحدك بعيدة علينا. كون جيت نقدر نروح نسكن معاك في السكن الجامعي. ماما ما تقلقيش عليها، راني كبيرة ونعرف نعتمد على روحي. يا بنتي خليها تروح خير من ما تقعد هنا تطفر في الشيب. وزيد احنا بكري كانت سكولة بعيدة علينا ب200 كيلومتر، كنا نروحوا لها في الحمار ولا الجمل، ما كناش نروحوا في البار هذا ولا وش اسمه. الحل تلقاو غير عندي انا. وش رايكم لو كان نروحوا معاها كامل للسكن الجامعي؟ ايه والله يا ولدي اول مرة تخدم مخك، فكرة مليحة هذه والباقي خلوه عليا. رايان مرة لا تتدخل فيما لا يعنيك كي لا يأتيك كف يعميك. والله أنا موافقة على الفكرة، هكا باه تكون تحت عينينا. واش دركا كامل تحميتو عليا وتعينتو رايحين معايا؟ ايه يا بنتي باينة هادي وانا تاني موافقة. اوف يا ربي صبرني وش يسنى فيا. خلات عليك. ها ها ها. لا يا واحد المصفارة. وش كاين يا ربي؟ اكيد كنت نحلم والعائلة مش رايحة معايا. يا ربي يا ربي نكون كنت نحلم، يا ربي نكون كنت نحلم. المهم دروك حنوجد روحي ونلبس ومن بعد نهبط لهم باه نودعهم. خلاص دركا كملت وجدت روحي ولبست. قولوا لي واش رايكم في الحطه؟ اوف خليني نهبط لهم دروك قبل ما يباصيو عليا، اكيد راهم يستنوني باه يودعوني. استغفر الله، سامحوني وقيلا راني دخلت لدار غلطه. صاي اني رايحة. ما دخلتي لدار غلطه لا والو، راك في دارك. واحد المسكينة. يا بنتي ما تنسيش الرفيس اللي قلت لك عليه. كثرتولها. جدة وش من رفيس؟ رانا رايحين لعرس ولا الجامعة؟ وزيدك هزه في يدك صينية بقلاوه ولا هذيك ديكور. يا ربي يا ربي صبرني. ايه هيا نروحو. انا وصلنا متاكدين بلي ما نزيد والو في الطوموبيله. مالا هيا خلينا ندخل. شنو هذا؟ استناو دقيقة نشوف واش مكتوب في البلاكه هذيك. ممنوع دخول الى الطلبة. كيف حنديرو دركا؟ ها شفتوا كي قلت لكم هيا روحوا تروحوا. لا يا بنتي ماناش حنروحوا، واني عندي خطه وعبالكم بلي الخطط تاعي ديما ناجحة. قصدك ديما فاشلة يا بابا. واش راك تخطط؟ يا ربي ما تحطناش في مصيبة. مانيش مأمنه كيفاه كامل تنكرتوا. واو بابا من جبت هاد الازياء؟ المهم دوك حندخلوا، تبعوني وما تديروا حتى حسبه ما يفيقولنا. عيب عليك يا بنتي انا معاكم وانتي تخمي. هذه الامور انا خبره فيها، خلوها عليا. حقا يا بنتي وين هو الرفيس والبقلاوه تاعي؟ ما شفتهمش. جدة احنا في مهمة وانتي تخمبي لي في الرفيس والبقلاوه، راهم عندي في الفاليزه ما تخافيش عليهم. هيا مشي وانا قرب للسكن، تبعونا وما تديروش الحس. يا ربي مانيش قاعدة نشوف عيني يا مضبين. جدة امشي وش بك حابسة؟ بسم الله توكلت على الله. هاي يا ظهري. جداتي وش بيك؟ الجدة ياك ما صرالك والو، ما تخوفيناش عليك. جدة ماشي قلتي لي راكي خبرة في هاد المواضيع وخلوها عليا، هكا راح تفضحينا. وسكتي انتي تاني، جدات كبيرة في العمر وما تشوفش، وزيد انتوما في زوج اللي راح تفضحونا. احبسوا كيما راكم، شكون انتوما؟ وشنو حنا وشكون؟ يا ربي عرفتها راح تخلع علينا.